أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسهم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ما شاء الله. وكفى بالله شهيدا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. والذين معه أشداء تريهم ركعا سجدا والذين معه تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من
ذلك مثلهم في التوراة سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد وعد الله وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ
كلا إن الإنسان ليطغى كلا إن إلى ربك الرجع أرأيت إن كذب وتولي ألم يعلم بأن الله يرى صدق الله العظيم. हज़रात मोहतरम, आप तिलावत कलाम पाक समात फरमा रहे थे और तिलावत कलाम पाक पेश फरमा रहे थे। फ़ख्रुल क़ुर्रा, नजमुल क़ुर्रा, फ़ज़ीलत शेख हज़रत क़ारी महमूद सिद्दीक़ साहब